بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين فيه شفاء للناس وشفاء لما في الصدور ويشفي صدور قوم مؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء يريد الله أن يخفف عنكم الآن خفف الله عنكم ذلك تخفيف من ربكم ورحمة ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.